سولي سهرة الملكاني، سولي لالا زهور مراحة النضار، مشموم الورد وزهار، عطفي بردك يا لخندار زهير. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم حبينا نديرو الجزيريات. Alors انا واش راح ندير؟ راح نشمخ la farce، نبيتها، ومن بعد باش نكملوا les étapes واحد اخرين. هنا عندي كيلو لوز، عندي السكر، عندي زوج مغارف تاع عسل نديرهم. هنا عندي قارص سكرفتش تاع مي سكرفتش، فيها نوريكم تدبيره وفيها باش نرحي القشور تاع القارص ديالي. عندي زبده، عندي قريصه ملح باش t'équilibrer le goût تاع الاخر في la farce، وعندنا البيض. نبداو بسم الله. الكيل اللي نخدمو به اللوز، اللي نخدمو به السكر، هكذا. هايلك هايلك، بسم الله. هامليك نديرو 3 كيلات، بسم الله. هاوليك صافي. اللي عندهم les bols هادوما هكذا كيما هادو، بسم الله. هاوليك هكذا. هنا عندي كيله ناقصه صبع هاوليك تاع السكر. انا واش ندير؟ Parce que قلت لكم راح نمدو la recette تاع الجزيريات و même temps حنعطيكم تدبيره. التدبيره اللي هي باش نرحي القارص تاعي، parce que ما عنديش السكرفاج تاعي اللي شريتو ما يسكرفجليش مليح، ما يخرجليش الاخر le zeste كيما نحب. راح نرحيه بال robot. Alors واش راح ندير؟ نحي شوية من هاد السكر هاوليك، دوك نوريكم. نفرغ هنا شوية السكر هكذا من الكيله، وحنحط هاد القارص هكذا. دوك نوريكم راح نرحيه في الغوبو وتشوفوا نكملوا la recette تاعنا. هاي لك كما قلنا، هاو اللوز تاعنا 3 كيلات، bien sûr نديرو قريصه ملح برك. هاوليك القارص تاعنا اللي جوزنا في الغوبو جا كما يقول لك مليح، parce que قلت لكم هاوليك ما حبش يسكرفج لي مليح. Alors نديرو هاد l'astuce، ça veut dire soit تقدروا ترحيوه بالسكر ولا بشوية لوز. ها هكذا ندخلوا السكر هذاك اللي قعد لنا، parce que يا اخي شفيتو نحينا منه تاع اللي رحينا به القارص، ندخلوه bien comme il faut هكذا. كاين اللي يزيدوا la vanille، ومليح كي نكونوا كي ناكلو نصيبو غير le goût تاع القارص. ها شوفوا هكذا ندخلوه bien comme il faut. عندنا زوج مغارف عسل و 50 غرام تاع الزبدة. Bien sûr نوجدو البيض تاعنا هكذا باش قبل ما نبداو نخلطو، surtout وحده كي تكون تخدم وحدها ولا، il faut toujours توجد قبل ما تدخل يدها في العجينة. هاي هنا راني دايرة زوج، وهنا وجدت واحدة اخرى en cas ما كفانيش، parce que حبات صغار صافي ما نقدروش نعرفوا exactement شحال يرفد كل لوز كيفاش، parce que كاين اللوز اللي فيه ال gras وكاين اللوز اللي ما فيهش ال gras بزاف. C'est pour ça حتى حنايا زدنا هاد شوية تاع الزبدة فيها، margarine plutôt. بسم الله. هكذا نبداو نخلطو هكذا، ندخلو غير بالعقل بالعقل. المبتدئات نقول لهم مليح يبداو une petite quantité ولا يديروا ما نقولش بالكاوكاو، parce que ce qui est كاوكاو كاوكاو و ce qui est لوز لوز. البنه تاع اللوز ولا الخدمة تاع اللوز وحدها والخدمة تاع الكاوكاو وحدها، parce que اللوز يحكم روحو، الكاوكاو ما يحكمش روحو. Alors كيما نقولك حاجة تاع اللوز اللوز، حاجة تاع الكاوكاو كاوكاو. هايلك دخلنا ديك الزبدة والعسل. حبيت برك نقول لكم اللي حابت اللي ما عندهاش la vanille تقدر تدخل شوية ما زهر. هايلك دوك نبداو بالسوائل. هايلك هذيك مغرفه تاع ما زهر. هنا عندي زوج حبات بيض، هامليك بسم الله. ها غير بالعقل بالعقل نخدمو même temps نعجنو باش ندخلو bien هذاك البيض في اللوز باش تجي الحبة معسله لداخل. هكذا ها هذيك الحبة اللي وجدتها غنزيدها. Par contre كي تصيبوا الاخر la farce تاعكم كي دوكا كي تلموها تصيبوها كشغل طرية بزاف، ما تخافوش منها parce que حتبات. Ça veut dire اللوز هذاك راح يشرب كلش، ça veut dire تولي تلم. C'est pour ça دوك انا حنزيد لها هاد الحبه هذه، بسم الله. ونقول لكم كي زدت لها مزهر، الرائحه تاع القارص خرجته لي ما شاء الله. Bien sûr هادي صاحبتنا، هادي حبيبتنا، ما نقدروش نخدمو بلا بيها. هاي لك la farce تاعنا. Bien sûr نديرو لها سيلوفان ونديروها في الفريجيدير، وغدوه ان شاء الله نشمخو la pâte تاع الجزيريات ونخدمو. نكملوا الاخر، la suite تاع الجزيريات. البارح شمخنا la farce، درنا فريجيدير. هاي لك، شوفوها، هاي لك. من بعد نوزنوها bien sûr. Alors نشمخو la pâte باش تريح على جال الملح باش يدوب في la pâte et tout، ومن بعد نوزنو هاد la farce باش كي نبداو نخدمو كلش واجد. نبداو على بركه الله. عندنا 350 غرام تاع الفرينه اللي هما normalement 4 كيلات بالكيله تاع ليدام. انا هنايا عندي margarine ramollie، ça veut dire على درجه الحراره تاع الكوزينه. هنا عندي la vanille، هنا عندي الملح وما زهر. هنا 350 غرام تاع الفرينه، قلنا هاد الكاس يدي 350 غرام. نديرو la margarine c'est 65، 65. عندنا la pincée de sel، عندنا la vanille وعندنا مزهر. دوك نخلطو كلش على خطره، bien sûr نغاماسيو بالمزهر. هاي لك la pincée de sel تاعنا نديروها. كاين، شوفوا، كي تكونوا زعما مزروبين، الملح puisque راح نخدمو بالماشينه هذا، bon هذه la vanille bien sûr. الملح ذوبوه في شويه مزهر باش ما يقطعلكمش la pâte. Ça veut dire اللي تشوف روحها زعما juste تشمخ la pâte تبدا تخدم، alors واش دير؟ الملح ذوبو في مزهر، الملح ذوبو في مزهر باش يذوب لها وما يقطع لهاش la pâte كي تكون تخدم بالماشينه. Par contre حنا عندنا الوقت، راح نوزنو la farce et tout، ça veut dire c'est pour ça درت الملح direct هكذا. Donc هكذا نخدمو bien sûr. شوفوا، ندخلو bien la margarine تاعنا. هايلك، شوفوا la pâte كاش ولات كي دخلت فيها la margarine. دوكا بسم الله نديرو المزهر. انايا مزهر ما نخلطلوش الماء، نحب نصيب البنة المزهر في la pâte، parce que des fois تصيبوا المزهر ماشي مدوزي يعني vraiment. Alors انايا soit في المقروط soit في les pâtes هكذايا ما نحبش نخلط الماء المزهر. هايلك، ها شوفوا، bien sûr ما نديروهاش بزاف جاريه، ما نديروهاش يابسه هكذا، وما نعجنوهاش parce que حنا نعجنوها بالماشينه. وريت لكم في la vidéo تاع المشكله كيفاش نعجنو la pâte بالماشينه. هايلك، شوفوا la pâte تاعنا كيفاش تجي تريح، parce que انا دايرين الملح، درنا حب ما ذوبناش في الماء. Ça veut dire le temps اللي تريح هي، حنايا نوزنو la farce تاعنا. السلام عليكم، عاودنا ولينا. هذه la pâte تاعنا، هايلك هايلك. نبداو كما قلت لكم قبيله نعجنوها بالماشينه. كيفاش حتى نعجنوها بالماشينه؟ هايلك، شوفوا العجينه كي تكون كما قلت مازال ما جوزناش في الماشينه، ça veut dire راهي frisée. شوفوا راهي frisée. هنا نبداو نخدموها بالماشينه، bien sûr نجوزوها، bien sûr نوريكم surtout اليوم يتعلموا. نجوزوها bien sûr، نحلوها، نديرو numéro 1 تاع الماشينه. الماشينات bien sûr كل وحده وكيفاش les numéros تاعها. ها شوفوا هاك la pâte تاعنا مور ما ريحت. هاك بسم الله، شوف هادي، هايلك نجوزوها، هايلك الاولى ونديرو الثانيه، نقدروا نروحو حتى 4 خطرات. هايلك، شوفوا شوفوا كي تكون عجينه مليحه ما تسحقوش نديرو فرينه. هايلك، شوف ما تلصق ما والو. ها شوفوا هكذا، شفتوها تولي كيما هادي. دوك نوريكم هادي، شوفوا lisse، شوفوا شفتوها. دوكا هادية bon خليتها بالعاني في الخشينه. دوك نجوزها bien sûr numéro 2 هكذا. ها شوف هكذا، هايلك، شوفوا. نزيدو نروحو numéro 4. انا la machine تاعي تحبس في numéro 6، صافي راح نديرها في numéro 4. دوك تشوفوا، بسم الله. شوفوا numéro 4 شوية خشينه، صافي نكملها حتى ل 5. هنا دوكا ندير لها شوية فرينه هذيك باش ما ديرليش كي شغل شرشيف، شغل les vagues هذيك. شوفوا كي تكون فيها شوية فرينه باش تروح. ها شوف، هاي هنا numéro 5، نروحو le dernier numéro، numéro 6. هاي شوف هكذا. Bien sûr عندنا l'emporte-pièce تاعنا numéro 9 وعندنا هادي numéro 5. هادي نقطعو بها le disque تاع اللي نحطو عليه la farce تاعنا، وهادي نقطعو بها هادية هايلك تاع la décoration باش نديرو. نوريكم اللي خدمتهم، bien sûr دوك نوريكم كيفاش تخدموهم ونوريكم اللي خدمتهم كيفاش خرجوا. هاملك يقولوا لها الزيريه تاع الياسمينه. هاملك دوك نوريكم كيفاش يتخدموا. شوفوا، وكي تخدموا خدموا كيما نقولوا كاين quantité ديروها داخل النيلون باش ما تيبسلكمش، باش كي تبداو تقرصوا، parce que هذه تاع القريص ماشي تاع les moules. هاملك نقرصوهم بيدينا ونخدموهم. هايلك la pâte تاعنا كي قطعناها ب l'emporte-pièce تاع 9، رقم 9. هنا عندنا le blanc d'œuf، alors نديرو هكذا في le bord، هكذا هكذا هكذا، بسم الله. نوقفوها شويه، هايلك شوفوا كيفاش توقفوها، ها هكذا. اللي عندها la planche هذه تعاونها بزاف في الخدمه، surtout المبتدئات. هكذا نبداو نشدو هكذا، ما نشدوش la farce، نشدو que la pâte، ها ونلصقوها في la farce هكذا هكذا. ها شوفوا هكذا. Bien sûr نعاونو روحتينا بال cure-dent باش نديرو الكريس تاعنا هكذا، نلصقوها في la farce، ها هكذا. ها شوفوا، زيرو على la pâte ولصقوها في الاخر، ما نشدوش la farce. La farce نشدوها في قنيدلات، في قنيدلات التقريص تاعها وحده، ماشي هكذا. صافي dire اللي حبت باش ندير لكم la séance تاع قنيدلات قولوا لي نديرو une séance تاع قنيدلات كاع ان شاء الله. هاي ليك، ها هكذا، هاوليك شوفوا هكذا. Toujours نعاونو روحتينا بال cure-dent هكذا، شوفوا هكذا. هايلك شوفوا، ها دوكا واش نبداو نديرو منا هكذا من الفوق، نقرصو من الفوق، ما نقرصوش من التحت. ها شوفوا، ها شفتوا هكذا، و même temps نزيرو على la farce هكذا. شوف هايلك، شوف شفتوا الكريس كيفاه. ها هي الكريس كل واحد كيفاش يقرصه، يعني ماشي كما يقول لك obligé انا زعما نكون صحيحه، ولا كل واحد والكريس ديالو la façon تاعو. حنا واش نديرو هنا هاد le trou هكذا، parce que راح نديرو هذيك الياسمينه هكذا. شوفوا هكذا، شفتوا هذوك الدوايا الاخرين اللي درناهم، هاملك هكذا، بسم الله، تاع le petit قطعوهم، بسم الله، هكذا هكذا. شوفوا كيفاش نقرصو هكذا هكذا. واللي ما فهمتش تقول لي نعاود لها، ماشي مشكل. هايلك نلصقوها هكذا، واللي خافت زعما ما تشدلهاش في ال blanc d'œuf ديرها هكذا وتبيكيها هكذا. نزيدو الثانيه. على بالي حن ندير فيديو شوية طويلة mais الله غالب. شوفوا نديروها هكذا هكذا، نزيدو la deuxième هكذا. دوكا نجيبو حبه لوزه، هايلك، ها نديرو لها ال blanc d'œuf. باش تحكم لنا. وهنايا هايلك شوف نديروها، نسقمو هاد les pétards تاعها. ها شوفوا هكا تجي، toujours نعاونو روحتينا بال cure-dent. هايلك شوفوا هذه خدمتها المتربصه عندي. هايلك شوفوها، هاي تعلم، c'est la première fois اللي دارت القريصه باش تكونوا على بالكم. هايلك هاي presque كيما تاعي، تشبه لديالي. هايلك الدزيريه تاعنا مور ما كملناهم، دوك bien sûr نخلوهم يريحوا باش نطيبوهم ونعسلوهم. السلام عليكم، عاودنا ولينا مور ما طيبنا الجزيريه تاعنا وعسلناهم. هامليك كيفاش خرجوا لنا، كيفاش طيبناهم. bien sûr ما طيبوهمش بزاف حموره، ما طيبوهمش يعني خضوره، ما خدوهمش خضوره. هامليك هذه تاع ياسمينه وهذه normal كيما موالفين نديروها. وهنا دوك نقسمو الحبة ونشوفو كيفاش خرجت لنا الحبه. عرفوها، الله يبارك، شكشي معسله. شوفوا شوفوا، شفتوها؟ شوف كيفاش جات معسله، الله يبارك. ها هاي شوفوا هاي لك، ونتمنى تجربوها وبصحتكم. à la prochaine recette ان شاء الله.